أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وقائد الغر المحجلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأحييكن بتحية الإسلام، فالسلام عليكن ورحمة الله وبركاته. معلوم من الحال أن الله سبحانه وتعالى خلق الإنسان على هذه الأرض، خلقنا جميعا لأجل أن نؤدي واجبا في هذه الحياة، والواقع يثبت أن الإنسان الذي يقضي حياته في هذه الدنيا إن لم يكن متمسكا بأمر الله سبحانه وتعالى، وإن لم يكن جاعلا حياته كلها لله وعلى وفق ما أمر الله تعالى به، فإن الإنسان سيكون والعياذ بالله تعالى في هذه الحياة حسيرا كسيرا، ولن يهنأ فيها بنجاح ولن يهنأ فيها بفلاح إلا إن كان متمسكا بما أمره به ربه سبحانه وتعالى. وعبادة الله تعالى والفوز بالنجاح المقرب إليه لا يمكن أن يناله أي أحد، فمثل هذا المجلس الطيب الطاهر الذي نجلسه في هذه الساعة المباركة، الساعة الأخيرة من يوم الجمعة، والتي يذكر الإنسان فيها ربه سبحانه ويرجى فيها أن تستجاب الدعوات، لا يمكن أن يستجاب لإنسان فيها دعاء، ولا يمكن أن يتحقق له فيها رجاء، ولا أن ترفع له فيها درجة عند الله سبحانه وتعالى إلا إن تحقق في عمله هذا الذي يعمله شرطان: